رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الكرام وإخواني المكرمين، إن مما يسرني ويزيدني حلاوة وطلاوة ويملأ فؤادي حماسة وعاطفة ويبعثني على شكر أساتذتي أن أعطاني هذه الفرصة. إن أجركم إلا على رب العالمين. فالآن أريد أن ألقي أمامكم كلمة موجزة حول موضوع فضل العلم وأهله. يا معشر المسلمين، إنكم تعرفون جيدا أن العلم هو نور وهدى، وأن الجهل ظلمة وضلال، وأن العلماء ورثة الأنبياء ما ورثوا درهما ولا دينارا وإنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر من ميراثهم، وأن العلم رفعة وعز وكرامة في الدنيا والآخرة وأجر مستمر إلى يوم القيامة. فقال الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات العبد انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به من بعده، أو ولد صالح يدعو له. أيها الإخوة المتحابون في الله، إننا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ولا فخر ولا